السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم صديقاتي وطالباتي اللطيفات؟ أتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو سأعلمكم طريقة صحيحة لصنع قرطاس القمع وكيفية تعديل القمع لجعل استخدامه أسهل. تابعوا الفيديو حتى النهاية. أولاً، سنحتاج قرطاس مقاسي 17 سنتي في 10 سنتي ونلفه بهذا الشكل. قم بوضع دبوس في الفتحة واسحبه من الداخل لتصغير الفتحة، ثم قم بلصقه. هذه ليست حناء، بل عجينة تشبه قوام الحناء التي أستخدمها في الشروحات. يمكنك الاستفادة منها لتعليم نقش الحناء، ثم يمكنك غسلها بسهولة. والآن سأريكم النقش بهذا القمع قبل التعديل. تابعوا حتى النهاية. العجينة توفر راحة في النقش مشابهة للحناء وأعجبتني، والآن سأقوم بإزالتها. والآن سأقوم بشرح طريقة تعديل القمع. نبدأ بقص الرأس، ثم نحضر علبة الحناء ونأخذ الفتحة المناسبة. هناك عدة فتحات ستحتاجينها في تنوع نقشات الحناء، فهناك من تفضل العريض وهناك من تفضل النحيف والدقيق. لقد اخترت فتحة صغيرة نلصقها بإحكام، أو قبل أن تلصقيها يمكنك وضع صمغ شمعي من الداخل لتثبيتها بشكل أفضل، ثم يتم لصقها من الخارج. والآن انظري مدى سهولة استخدامه، فهو سلس ومريح للغاية. وفي الفيديوهات القادمة سأقوم بعرض طريقة استخدام علبة الحناء. جميع الأدوات التي تم استخدامها متوفرة في متجر ليفز. رابط المتجر أسفل الفيديو. إلى اللقاء.